السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كما عودتكم دائما كل فيديو كيجي فيه درس جديد. معنا الدروس اللي فاتوا ديال الميكانيك، سالينا الدروس المجزوءه ديال الميكانيك اللي كان فيها الحركه والسكون، السرعه المتوسطه، كان فيها التاثيرات الميكانيكيه، مفهوم القوه، توازن جسم خاضع لقوتين والوزن الكتله. اذا 6 ديال الدروس. بالنسبه للمجزوءات الثالثه اللي هي المجزوء ديال الكهرباء، فيها 3 ديال الدروس. فيها فقط المقاومه الكهربائيه، لا ريزيستانس الكتريك، فيها القدره الكهربائيه لا بويسونس الكتريك، واخيرا فيها الطاقه الكهربائيه. بالنسبه للدرس اليوم غنتعرفوا اول درس كهرباء اللي هو المقاومه الكهربائيه، لا ريزيستانس الكتريك. غنعرفوا بعدا شنو هي المقاومه الكهربائيه، شنو هو التوتر الكهربائي، شنو هي شده التيار الكهربائي، لان هاد العوامل ثلاثه بهم وهاد المقادير الفيزيائيه الثلاثه مهمه جدا لمجزوءات الكهرباء. من اول حاجه غنبداو المقاومه الكهربائيه، هي مقدار فيزيائي، يميز الموصل الأومي، الموصل الأومي من الأجهزة اللي كيكونوا في اللوحات الإلكترونية اللي هو أسطوانية الشكل. الموصل الأومي يجي على هذا الشكل، هذا يجي أسطوانية الشكل فيها بعض الألوان ديال الحلقات. كذلك الرمز ديالها، نعرفوا الرمز ديال المقاومة هو الحرف R. عندنا الوحدة ديال المقاومة هي الأوم، بالنسبة للعالم أوم. كذلك عندنا جهاز القياس والأومتر، إذا المقاومة الكهربائية مقدار فيزيائي سي غروندور فيزيك كي كاركتيريز ديال ان كوندكتور اوميك دو سامبول. هذا السامبول هذا كيكون عندنا لو سامبول ديالها هو ار، لونيتي هي الاوم كنرمزوها بهذا الرمز هذا، لاباراي دو ميزور هي الاومتر. بالنسبه لهاد لا ريزيستانس الكتريك كتكون اون سيري يعني على التوالي، وكنرمزوها داخل الضرب هذا الرمز هذا مستطيل، اما كيكون فيه داخل منه حرف ار، ويا كيكون غير فقط مستطيل بوحدته ان لايكون. بالنسبه للتوتر الكهربائي، غنقولوا التوتر الكهربائي هو مقدار فيزيائي. كذلك قلنا اي مقدار فيزيائي عنده الرمز الوحده جهاز القياس. اذا رمزه الرمز هو U، الوحده هي في يعني فولت، وجهاز القياس هو الفولت متر. المقدار فيزيائي c'est une grandeur physique symbolisée par U, son unité est le V volt, l'appareil de mesure est le voltmètre. Le voltmètre كيكون en dérivation يعني على التوازي، كيتركب على التوازي داخل الضرب. مزيان، من بعد غنتعرفوا على التيار الكهربائي، كذلك هو مقدار فيزيائي رمزه E، الوحدة هي الأمبير، بالنسبة إلى العالم أمبير كنرمزوها بحرف أ، وجهاز القياس هو الأمبير متر. إذا ضروري نعرفوا قلنا ثلاثة المقادير لأنهم منا غنحتاجو بزاف في المجزوء ديال الكهرباء: المقاومة الكهربائية، التوتر الكهربائي، والتيار الكهربائي. بما أن حنا الدرس ديالنا المقاومة الكهربائية، إذا غنسمي هاد البارتي هادي المقاومة الكهربائية وقانون أوم. غنعرفو شنو هو قانون أوم، لوا دوم. صافي، إذا غنفتحو الفقرة هادي، ندوزو الفقرة الموالية. غنتعرفو فيها على ما هو قانون أوم، ما هي المقاومة الكهربائية. إذا المقاومة الكهربائية هي واحد المقدار فيزيائي اللي كيمكن او عنده واحد الدور مهم بزاف، هو انه يضعف من شده التيار الماره في الاسلاك. يعني il fait diminuer l'intensité du courant électrique qui circule dans les fils de connexion. إذا يضعف من شدة التيار. كذلك يحمي الأجهزة من الإتلاف، لأن كاين أجهزة كيكون عندها سور تونسيون، كيكون عندها التوتر اللي هو جد مرتفع، التيار جد مرتفع، كيحاول يقلل منه باش ما يحرقش الجهاز، باش ما يسببليش في إتلاف الجهاز.
المقاومة الكهربائية. إذا بالنسبة لقانون أوم، قانون أوم كنقوم واحد التجربة مهمة أساسية. شنو هو الدور ديال قانون أوم؟ هو نقيس التوتر الكهربائي بين مربطي المقاومة الكهربائية. إذا كنجوز هاد التجربة هادي، مثلا عندي العمود أو المولد، عندي واحد لا ريزيستونس، واحد المقاومة R، عندي جهاز الأمبيرمتر، وعندي هنا جهاز الفولتمتر اللي كيقيس التوتر بين مربطي هاد المقاومة الكهربائية. إذا كيف ما شفنا في الوزن والكتلة كنا كنعملو واحد الجدول كيقيس لنا الوزن بوحدو والكتلة بوحديتها، كذلك في المقاومة نفس الشيء. غنغير أنا في كل حالة، نغير واحد الجهاز كنزيدو على السهم، يعني كنعمود قابل للضبط أو المولد قابل للضبط، يعني كنغير في كل مرة غادي نغير الفولت، غيتزاد القيمة ديال الفولت، في نفس الوقت غنسجل شحال عندي من شدة التيار ونسجل شحال عندي من التوتر. إذا مثلا على سبيل المثال غنشوف واحد المثال هنايا غنسجل فيه شدة التيار لانتونسيتي دو كورون إلكتريك بالأمبير، غنسجل فيه توتر كهربائي بالفولت، ونعملو هاد النسبة ديال U سور I، لأن شدة التيار هي I، التوتر هو U، وغنحسب النسبة ل U سور I بحال اللي كنا كنعملو في وزن الكتلة P سور M. إذا غنلاحظو خلال الجدول، خلال التجربة اللي غنعملو في القسم، غيكون فيها مثلا، إذا غنشوفو كيف ما شفنا في النتائج ديال هاد الجدول، شنو عندي مثلا رقم التجربة حصلت على النتائج التالية. إذا عندي 11 ديال الفولت، 0.5 أمبير عطاتني 11 الفولت، 1 أمبير عطاتني 22، 1.5 عطاتني 39، 2 عطاتني 44، 2.5 عطاتني 55. إذا في هاد الحالة هادي كنحاول دائما أنا نقسم يو على إي باش نحسب هاد النسبة، بحال اللي كنا شفنا في الوزن الكتلة كنا حسبنا النسبة ديال بي سور إم ولا كنتو عاقلين، جبرناها كاملة كتساوي واحد العدد ثابت. كذلك بالنسبة ديال التوتر الكهربائي غنجبرو أن يو سور إي كتساوي واحد العدد اللي هو 22 مثلا فولت على الأمبير. إذا كتساوي واحد القيمة اللي هي ثابتة، هاد القيمة اللي هي ثابتة هي فقط القيمة ديال المقاومة الكهربائية ل R. يعني نقدر نستنتج انطلاقا من واحد المنحنى ديال هاد القيم هاد. بالنسبة لمنحنى القيم شنو غيكون عندي؟ يكون عندي منحنى كيمثل لي U توتر بدلالة I. مثلا عامل U en fonction de I، يعني la tension en fonction de l'intensité. غنسجل هاد القيم هادو، مثلا بالنسبة لشدة التيار عندي 0.5، نبدا ماشي ب 0.5، 1، 1.5، 2، 2.5، 3 مثلا. هنا التوتر غنبدا ماشي ب 10، مثلا عندي 10، 20، 30، 40، 50 مثلا. إذا غادي نشوف إذا عندي 0.5 كتقابل 11، إذا 0.5 11، 1، 22. إذا النقطة الثانية النقطة الأولى 1.5 كتقابلها 33 مثلا، قيم تقريبية فقط. 2 تقابلها 44 و 2.5 تقابلها 55. إذا غنحصلو واحد الدالة اللي هي واحد الدالة كذلك دالة خطية تمر من أصل المعلم كيف ما شفنا في الدرس السابق. إذا في هذه الحالة هذه عندي U قلنا دالة خطية كتبو في المقالة شكل Y كتساوي AX. إذا عندي U كتساوي ديك المعامل الموجه مضروب في I. هذا المعامل الموجه هو اللي كيمثل لي القيمة ديال المقاومة الكهربائية، وبالتالي تصبح العلاقة مكتوبة على هذا الشكل U كتساوي R في I. إذا هذه العلاقة ديال U كتساوي R في I هي ما تسمى بقانون أوم. العلاقة الأولى في الكهرباء اللي خصنا نعرفو هي U كتساوي R في I. التوتر يساوي قيمة المقاومة مضروب في شدة التيار أو الجداء في شدة التيار. وبالتالي خلاصة نقدر نكتب قانون أوم أو نص قانون أوم للوا دون سي U est égal à R fois I, يعني la multiplication de la résistance multipliée par l'intensité de courant électrique. إذا عندي U كتكون الفولت، التوتر الكهربائي la tension électrique avec le volt, R c'est la résistance avec le ohm et I l'intensité avec ampère. إذا هذه العلاقة هذه أساسية تعرف عن ظهر القلب. أول علاقة بالنسبة للتيار بالنسبة للمجزوءة ديال الكهرباء. إذا U كتساوي R في I. هذا ما يسمى بقانون أوم انطلاقا من التجربة كنحصلوا على هذه المعادلة اللي هي U كتساوي R في I.
وبهذا نكون انتهينا من الدرس ديال المقاومه الكهربائيه لا ريزيستانس الكتريك.